السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحصة إن شاء الله غادي نشوفو لا تراديكسيون بالكرافسات الهضر إن شاء الله. غنديرو إكزومبل ديال ديماراج ديريكت. دونك لو كرافسات هو هذا. دونك هادي ليتاب إنيسيال. ليتاب نيميرو 1. ليتاب نيميرو 2. Donc l'action associée à l'étape 2, il y a KM1. Donc on appuie sur le bouton marche. Le moteur démarre. Lorsqu'on appuie sur le bouton arrêt, le moteur s'arrête. Donc on veut traduire ce graph-set en langage ladder. Donc أول حاجة خصنا نديرو des équations. C'est-à-dire les équations de chaque étape. Donc, بالنسبة l'étape 1, عندها équation d'activation et équation de désactivation. L'étape 1, رمزوا لها x1. Donc, غادي نديرو activation de x1 de l'étape 1. Donc l'activation, je vais l'équation. L'équation هي خص ضروري باش تاكتيفا ليتاب 1 خص ضروري تكون عندك ليتاب 2 اكتيف اي هاد لا ريسيبتيفيتي اري اي فري. اول حاجه دونك هي غادي نديرو x2 هي ليتاب 2 اكتيف فوا اي اري. هادي هي l'équation, donc l'équation de désactivation la désactivation de x1 c'est l'étape 2, donc c'est l'étape 2. Normalement le graph 7 mais qu'est-ce qu'on dit l'étape 2 active, ça veut dire que l'étape 1 راها désactivée. دائما الا بغيت ديزاكتيفي ايتاب كنأكتيفي ليتاب اللي موراها. دابا باغ اكزومبل اللي كانت عندي ليتاب 3 مثلا بغيت ديزاكتيفي 2 دونك نكتب اكس 3. عندي 1 بغيت ديزاكتيفي ندير اكس 2. دائما اللي موراها هي اللي كديزاكتيفيها. اون فوا شعلات 2 ال1 راه طفات يعني ديزاكتيفات. دائما الا نقصتي الدرجه الثالثه يعني الدرجه الثانيه راك ما بقيتيش فيها. هذا هو المعنى ديالها. يعني الا كنت انا في الدرجه الثالثه هذا كيعني انني الدرجه الثانيه راني ما فيهاش. الا كنت في الدرجه الرابعه يعني الدرجه الثالثه ما بقيتش فيها يعني راه ما رانيش فوق منها. يعني ما هضرنا على ايتاب يعني كنقولوا راه ديزاكتيفي. دونك هادي اكتيفاسيون ديال ليتاب x1 هي x2 فاش في الاري هي اللي غتدينا ليتاب 1. غادي نشوفوا اكتيفاسيون ديال ليتاب 2 اكتيفاسيون de x2. L'activation de x2, باش نactiver x2 خص تكون l'étape 1 active et هاد la réceptivité m marche تكون vrai. دونك غادي نديرو هي x1 فوا m. هادي فوا يعني هي a راهم اون سيري خص تكون هادي وهادي بجوج عاد باش ناكتيفيو ليتاب 2. خص تكون ليتاب 1 تكون اكتيف وتكون لا ريسيبتيفيتي هادي ام تكون ايكال 1. يعني صافي دير الا عندي شي بوطون بوسوار خصو يكون تسد. من يتسد البوطون بوسوار من غير يتسد غنقول بلي انا لا ريسيبتيفيتي ام راها فري. لا ريسيبتيفيتي اي فري. دونك خص تكون عندي ام فري اي اكس 1 ليتاب 1 اكتيف. تكون عندي اكس 1 يعني صافي دير ليتاب 1 اكتيف. دابا بغيت ندير ديزاكتيفاسيون ديال x2 ديزاكتيفاسيون دو x2. ديزاكتيفاسيون ديال x2 ديال هاد ليتاب x2 باش نديزاكتيفي x2 شنو خصني ندير؟ ليتاب اللي موراها شكون هي؟ الا مشينا بهاد الاتجاه هذا نشوفو ليتاب اللي موراها شكون هي x1. دونك نكتب x1. الا تاكتيفات x1 ça veut dire que x2 راه صافي ديزاكتيفي.
دونك اكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون هادو هما لي زيكواسيون اللي كنديرو باش كنديرو تراديكسيون للغرافسات الهضره. بالنسبه للكا ام ان لي زاكسيون كنديرو حتى تراديكسيون ديال لي زاكسيون اكسيون حتى هما لي زاكسيون. انا بالنسبه لي زاكسيون عندي اكسيون وحده هذه هي كا ام هذه هي اكسيون. دونك ليكواسيون ديال اكسيون فوقاش تخدم لنا كا ام ان كا ام ان غتخدم لنا فوقاش في ليطاب اكس 2 باش تكون اكس ليطاب 2 اكتيف غادي تخدم لنا الكا ام ان غادي يخدم. وكتبان مثلا كا ام ان كاينه حتى هنايا في ليطاب 1 حتى هنا كانت كا ام ان غادي ندير هنا اكس 2 بلس اكس 1 هنا غادي تخدم في 1 وفي 2 جوج. وكانت كا ام ان كاينه هنايا وكاينه هنايا غادي ندير لاكسيون ديال الاكتيفاسيون ديال كا ام ان فوقاش تخدم لي في اكس 2 وفي اكس 1. دابا بالنسبه للونغاج لادر دابا درنا غير دي زيكواسيون. بالنسبه للونغاج لادر سنترونسفورميو دي زيكواسيون اون لونغاج لادر. دابا انا كنجيو كنديرو لي بوبين ديالنا كل ايطاب باغ هادي اكس هادي اكتيفاسيون ديال اكس 1 وكندير هنايا اكس 1 اولا كنرمزو لها بالبيت ميموار بواحد لا ميموار البلاصه اكس 1 غادي ندير واحد البيت ميموار ام 1 ام 1 بيت ميموار ام 1 وكندير لها هنايا اكتيفاسيون. كتكون عندي اكتيفاسيون غادي ندير 7 ديزاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون غادي نديرو ار. دونك اكتيفاسيون ديال هاد البيت ميموار شنو هو هاد الاكس 1 هذا فوقاش غادي اكتيفا يتاكتيفي لك عندي اكس 2 فوا ار. دونك غتكون عندي ار يعني لاري بوطون اري ابويت عليه وفي نفس الوقت لاري في نفس الوقت خصكون عندي اكس 2 اكس 2 حتى هذا رمز لها بالرمز ديال ام 2 بيت ميموار ام 2. هذه الاكتيفاسيون. بالنسبه للديزاكتيفاسيون ديال اكس 1 غادي نديرو هنايا ديزاكتيفاسيون ندير لها هنايا ار بوبين ار ولكن لمن دائما انا في اكتيفاسيون اكس 1 ديزاكتيفاسيون ديال اكس 1 اكس 1 اكس 1. دونك هنا غادي ندير ام 1 ها الاكتيفاسيون هي 7 لا روميزا 1 ديزاكتيفاسيون ديال ام 1 فوقاش غادي نديزاكتيفيها الا كانت عندي الام يعني دي اكس 2 دونك غادي نديرو هنا ام 2 شكون ندير الام 2 بوحدها غادي ديزاكتيفي لي البيت ميموار ام 1. نجيو الثانيه بالنسبه ليطاب 2 دونك الاكتيفاسيون ديالها هي بداو بليطاب 2 غادي نديرو هنا اس ديال من ديال ام 2. دونك باش ناكتيفيها خصني اكس 1 اي بوطون مارش هذا من الاحسن نسميه ام ا باش نفرق ما بين لي بيت ميموار ام ا اي اكس 1 اكس 1 ندير لها ام 1 ديزاكتيفاسيون غادي ندير بوبين ار ديال من ديال ام 2 عشان انا كنهضر على ديزاكتيفاسيون ديال اكس 2 غادي ندير هنا ام 2. دونك هنايا غادي نديزاكتيفيها باش فاش تكون عندي ليطاب 1 اكتيف دونك غادي ندير ام 1 هذه كتعني ديال اكس 1 بامكاني نكتب اكس 1 ولكن بالنسبه لي زوطومات بروغرامابل خصك تكتب ام عاد باش كتعرفها. اما في الورقه ديال التحرير تقدر تكتب اكس 1 ولكن في الامتحان راه كيعطيوكم واحد ليكزومبل كتخدموا عليه انت كتبع داكشي اللي كتب لك. حتى الا كتب لك اكس 1 تكتب اكس 1 ماشي مشكل ولكن في الغالب في لي زيكزامان ديال الباك برو
ام اي كيديروا ام اي، كيخدموا بالام اي. دونك تتبع لهم نفس الطريقه. دونك هذه ديزاكتيفاسيون ديال ليتاب 2. ليتاب 2 اكتيفاسيون دو ليتاب 2 ديزاكتيفاسيون دو ليتاب 2. هذه اكتيفاسيون دو ليتاب 1 هنا ديزاكتيفاسيون دو ليتاب 1. بقات لنا لي زاكسيون خصنا نديرو حتى هي لادر ديالهم، لونغاج لادر ديالهم خصنا نديرو. دونك هنايا غادي ندير هادي راه مبقاتليش هادي خلاص، هادي حطيتها هنا. دونك عندي فاش تكون عندي ليطاب 2 خدامه لي يعني ام 2 غادي تخدم لي الكونتاكتور كا ام 1 غادي يخدم. هنا ما كنديرو لا بوبين سيت ولا روزيت. دونك واحد ليطاب 2 خدامه، الكونتاكتور خدام. اون فوا ديزاكتيفا ليطاب 2 ديزاكتيفات ليطاب 2 هنا في هاد الحاله مثلا، حتى هذا غادي تستحل هاد الكونتاك والضو ما يدوزش لكا ام 1. دونك غادي يولي كا ام 1 ديك الساعه ديزاكتيفي، الكونتاكتور غادي يكون ديزيكسيتي. دونك هذه هي لا تراديكسيون لونغاج غراف 7 لونغاج لادر. هذا بالنسبه للديماراج ديريكت. دونك هنايا راه معندناش كا ام 1 حيدتها، هذا غير اكزومبل.